صباح الخير والخمير واللحية ضربني عايشين. ضربت وجهي بجد. Anyway، I don't know why I did this. Anyway، قدك الله، it's قهوة، so we starting with قهوة. يلا كنصاوب فطور. انا الفطور ديالي معطل، علاش؟ حيت كندير صيام متقطع. هز غلاديت but غلاديت. Donc دابا اش كنديرو؟ كنصوبو قهوة. يلا كنصوب في الاتاي. خصني نبدل البلاصة باش تبان تصاوب هنايا، باش تبان الروينات. لا، I have nothing to hide بالرجول. I think كلشي يكون تيبان دابا. انا نروح حيت بعيد، ولكن you know what، fuck that. Alright، so غنصوبو القهوة ديالنا. اول حاجة كنديرو هاد اللعيبات هادو هما. هادي فاش كنعبر القهوه، هذا الميزان، وهادي فاش كنحطها فاش كتعبر. Alright، كنشدو كنشعلو الميزان bien sûr وكنكبو القهوه. Alright، كيف ما كتشوفوا دابا غنكبو القهوة هنايا. هنا ملي كنكبو القهوة كنديرو 16 غرام. علاش؟ حيت tout simplement خصني ندير 16 غرام في هاد ال groupe هذا. هاد ال groupe ها هو. Okay، هادي اش كتسمى؟ هذا كنديرو الماء. ها هي دابا القهوه، ها هي قديناها هنايا. عرفت؟ ايوا طاحت. غندوزو للطحين. الطحين غنجيبو هاد الاستاذ هذا، هو طحان يدوي ياك، طحين بهاد اللعيبة هادي. شوف واش باقي فيه شي حاجه. Voilà، هذا هو الطحين اللي تيطحن. Voilà، هنا كنحطو القهوه. دير اخويا ال visseuse، ال visseuse هي اللي كتعتق في هاد اللقطات. كندير اللعيبة الطن، كتشد اللعيبة بحال هكا. انا سيدي صافي، دابا سالينا. Sorry على الصداع. هاد اللعيبة علاش كنديرها؟ باش الا بقات شي قهوة في هاد البلاصة هادي كتحيد، وغالبا كتبقى نقية. ها هي دابا تبقى شوية د القهوة كاع، ولكن ماشي بزاف. Mais normalement الا ما درتيش الماء ديك الرشيشه تيبقى لك هنا كامل قهوة، هاد البلاصة كلها كتولي مغطيه بقهوه. كنجيبو هاد اللعيبة هادي، هاد اللعيبة كتحط هنايا. علاش؟ باش القهوة ما تسبيريش ليا في الجناب. وهنا كنشد دابا القهوة كنخويها. ها هي طن لاصقه، باقا لاصقه. صافي دابا good. المهم هنا راه الفطور تيتسنى. بيض، 3 ال cake of rice. هنا كنضربو الضربات. علاش؟ باش هاد الحبيبات الكبار تيهبطوا، ولكن حنا غنقادوهم بهذا. هذا تيتسمى WDT، ها هو تيقولوا فيه هنا بحال البراوات بحال هكا. هادو كنبقاو نديرو بشوية بحال هكا، راق راق راق. الا كنتي كتشري قهوة déjà مطحونه، فهمتي؟ اما الا كنتي كتشري قهوة بحالي انا مطحوناش، حتى انا دوزت ديك l'étape كنشري قهوة مطحوناش، ولكن القهوة ما كتجيكش fraîche واعرة كيف ما normalement كتجيك الا شريتي القهوة بحال هكا وطحنتيها، وعاد من بعد راه غتبدا تفلسف، من بعد غتبدا تزيد، فهمتي؟ ال style ديال القهوة، اش من قهوة ارابيكا ولا روبوستا، فهمتي؟ وضروري تيطيح لك شوية، ضروري ما عندك ما دير. كنت كنجيبها عبار، mais دابا ما عرفتش علاش مستريسي واقيلا. المهم هاد اللعيبة هادي اش كدير؟ هادي كتقاد لك القهوة، كتليفليها، فهمتي؟ ها هي طن طق. ضروري نديرو الزيف باش ما نديروش روينه. ودابا كنزيدو. المهم هذا هو كي تيبان، هذا بحال تيوزع لك القهوة في ال groupe، فهمتي؟ المهم انا ما عنديش مع الوسخ بزاف، خصني ضروري نقي اي حاجة باش يبقى ال matériel كله زوين ونقي. وهذا ما كان صافي، نقيو هذا. دابا كندوزو لل tamper، هذا راه غتكون شفتو déjà شي نهار. ها هو هذا، والاحسن تشري بحال هذا دابا، حيت normalement اللي تيتباعو تيكون غير هذا بوحدو، ما تكونوش هاد اللعيبات اللي في الجناب، فهمتي؟ هادي اش كدير؟ بحال كتشد لك العبار. انت كتحطو بحال هكا، كتورك صافي، يا سلام. دابا القهوة تدي فيها، ضغطتيها مزيان باش هنا فاش كتجي التعصيره واعره. وهذا الا بغيتي تفنن تزيد شي لعيبة بحال هادي هاي هادي tout simplement باش كتحمي الماكينة ديالك، فهمتي؟ حيت بعض المرات ملي كتبدا تعصر هذوك الحبيبات ديال القهوة تيطلعوا الفوق، فهمتي؟ تيصدقوا يخنقوا لك الماكينة ولا شي لعيبه. المهم انت وزهرك، احسن حاجة شري هادي، والماكينه كتبقى نقية عاوتاني، فهمتي؟ ما كتبقاش كل مرة خصك تبقى تنقي فيها وكذا، حيت خصك تنقيها الا كنتي ما كديرش هادي. ودابا كندوزو لمرحلة التعصار. يا اخي كنت غنعصر في هاد الكاس كحل، ها هو، mais دابا بما اننا بدينا ال vlog نعصرو في كاس شفاف باش يبان لكم الاستخلاص ديال القهوه. ها هو طن، يا بسم الله. OK صافي قضي. Normalement خصك تضرب واحد التحريكه، ايوا سخونة، تحريكه دور، ايا واحد التحريكه. علاش انا كنشرب قهوة بلا سكر؟ كنت كنشربها بلا سكر، كنت كنعير بالسكر، ولكن داكشي ما خدامش يخرج على صحتك. علاش كتحركها؟ حيت normalement هاد الرغوه هادي عرفتي هذا tutorial اليوم ديال القهوة مزيان قديم. هاد الرغوه اللي كتهبط normalement كدير لنا ال bubble ولا تيقول لها شي واحد ديال الكريمة، tout simplement هذيك الزيت ملي كتضغط كتعطي واحد الفقاعات، ودوك الفقاعات تيكونوا لك هذيك الكريمة، فهمتي؟ وعاد القهوة اصلا كتكون من طبقات، فهمتي؟ دوك الطبقات تكونوا ديال الزيوت وكذا. انت كدير خصك ضروري تضرب واحد التحريكه باش يعطيك هذاك المذاق الزوين، فهمتي؟ حيت الا جيتي شربتيها direct ما plan ما والو. بسم الله. دابا كتعطيك واحد المذاق يا سلام. هادي intensité 10/10، donc قاصحة. وانا يلا غنبدا نشرب شي حاجة ولا ناكل شي حاجة، donc باغا نفرج راسي. وثاني حاجة اللي هي مهمة، اللسان ديالك ملي كتعطيه سميتو الماء مع القهوة، ما عرفتش mais على ما لاحظت انا تولي المذاق حسن، تولي زوين. هذا ما كان. دابا اش غندير؟ غنشدها غنرجعها في الكاس اللي قلت لكم، ولكن قبل غنكب فيه الماء، فهمتي؟ ها باش نوريكم كاع، نوريكم سيدي، نوريكم سيدي طن، ها سيدي، ها هو كاين هذا. هبط اخويا الكاميرا شوية، صافي. هذا غنطلقوا فيه الماء. ها اللعيبة درتها باش تخفف من الجهد ديال القهوة، صافي ساهل، ما قلت شي حاجة. صافي جبت اللعيبة، ها هي خويتها هنا. دابا قهوة كتجيك خفيفة ميها شوية، للاسف ما كاينش داك المذاق ديال الاسبريسو اللي normalement عارفينه، ولكن تيبقى احسن من والو. عرفتي يلاه شفت الروينه اللي عندي هنا، روينه. Anyway هذا اللي درنا قبيلة باقي فيه هادشي، خصنا نكبوه ونقادوه، كبوة ونقادوه. ترى كنحشم من الكاميرا معلم، انا كما كنصحاب راسي كنحشم من الكاميرا اصاحبي. Anyway I feel like I look stupid doing this, but I want to do this, so I won't think too much. صافي هذا ما كان. المهم نكملو فطورنا، نقادو واحد ال fromage à tartiner ونمشيو نريحو نفطرو ان شاء الله، ونشوفو شنو عندنا. Before last year when I was using this at NAB. But another thing I like with this, which a lot of people don't realize, is it slots nicely in the pocket there. So you can actually use it while you're walking and it doesn't come out easy. And it just kind of holds it, and it's a really quick and easy way to just pull it out and start using it, and then just, I don't know. I haven't seen anyone else talk about that, but I like using it like that. It was a different brand's cage I was using before when I was doing that, but when نقادو ال exposure because بان ليا طالع شويه. دابا we good. Alright. صوت الميكرو هنا يكون دار صداع واقيلا، sorry. هاد DJI Osmo Pocket 4 Pro، حيت انا كن vlog نيت من DJI Osmo Pocket 4. No gatekeeping, no gatekeeping. صراحة it interests me ديال بصح because زادو فيها كاميرا اخرى، حيت اغلبية DJI كانوا فيهم كاميرا وحده، زعما ال Pocket، كندوي على ال Pocket camera، كانوا فيهم كاميرا وحده and I think ان هادي اللي دارو دابا it's gonna be ماشي revolutionary because دابا كتزاحمهم ال Insta 360. Normalement ما كانش مزاحمهم، mais صراحة هما اللي زاحموها صراحة مني داروا 360 كاميرا. ملي داروا 360 camera، Osmo 360، تما بان لي بحال هما كرياو داك ال competition بلا ما يعرفوا، و that's a big problem صراحة for them، حيت سمعت lately انهم they sued Insta 360 DJI. علاش؟ حيت داروا ديك ال Insta Luna Ultra اللي حتى هي كتشبه ال Pocket، حيت normalement شكون اللي كان خايد ال marché، surtout العام اللي فات والعام اللي قبل، 2023، 2024؟ هاد DJI Osmo Pocket، surtout 3، هي اللي كانت تفرقعات ديال بصح. علاش؟ Simply because مشات viral، بنادم ولا تيفلوغي بها، ال quality اللي داروا فيها واعره، 4K 120 p je pense، كتصور 120 FPS. المهم روينا ال vloggers، influencers كانت تشريوها بزاف because it was good. ومهم it was really a good deal وما غالياش بزاف عاوتاني. Je pense من بعد مني ما بقاتش كتبرودويا ولا فيها shortage، ولات شوية قليله، وهذا اللي خلى انها تطلع في الثمن شوية في ال resellers. Of course الناس اللي تيعاودوا يبيعوا وكذا ولاو تيطلعوا لها الثمن، surtout في ميريكان je pense كانت وصلت حتى 1100، 1200 دولار I remember. وهي normalement ال pack العادي ديال اللي تيخرج الاول، زعما ال version standard اللي ما تيكونش فيها، تكونش مع les accessoires، je pense كتخرج بشي 480 اورو، يعني شي قول الا حسبناها نحسبوها شي 5000 درهم بحال هكاك تقريبا. وراه كنعقل انا داك ال pack Creator كان داير شي 619 اورو ولا 620 je pense، المهم شي حاجة بحال هكا. من بعد طلعت في الثمن، I remember انها في المغرب وصلت 8000 درهم، 9000 درهم باش يبيعوها ال resellers، الله يسمح لهم. وتبداو ديما تيدخلوا لك ديك القضية ديال importation، ce que je comprends parfois، حيت déjà je pense ما كاينش في المغرب، mais هانيه. Mais انا كندوي على l'Europe، l'Europe كتوصل لهاد الاثمنه واخا هكاك طلعت في الثمن. Mais normalement ملي كتكون la demande طالعه، l'offre حتى هي كتزاد في الثمن، c'est normal. Anyway هادي ماشي موضوعنا، mais غالبا نقدر نابغريدي لهاد ال DJI Osmo Pocket Pro باش تشوفوا ال cinematic اكثر في الفيديوهات ديالي ان شاء الله، because this is the stuff I like to do. I like to do cinematic shit. واخا هاد الكلمة بدات كطلع ليا في راسي، حيت تميعات بزاف، ماشي بدات، راه تميعات بزاف دابا شي 5 years ولا 4 years وهي غادي وكتميع cinematic، cinematic، اي حاجة كنسميوها cinématique، cinématique. Donc yeah، سالينا الفطور، صراحة سراحت، بقيت كنتفرج في ال reviews وكنشوف some tech وصافي. I checked emails و I was checking my meetings والعيبات اللي عندي، and normalement I have an event in an hour. Donc normalement الا بغيت نكمل هذا ال vlog I should go باش ناخد stuff تما ونديكم معايا. ناري حتى وليت بحال دوك ال vloggers ديال الوليدات، وديكم معايا الوليدات وتشوفوا معايا شنو غيكون تما. ما بقيتيش كتراكينا كاميرا، نقدروا نديرو بحال هكا باش تراكيني. صافي دابا تراكيني، شكرا. واخا، donc I don't know، الا بغيت نكمل ال vlog normalement خصني نمشي، ولكن جاني عكز، وباش نمشي خصني نهبط العقر ديال باغي الوسط. باش نمشي لداك ال event. I don't know صراحه. جيب ليا بركه، صوبنا قهوة الصباح، جلسنا فطرنا، دوينا على ال DJI، واخا you don't care about it، وال conflict اللي عنده دابا مع سميتها مع ال Insta 360، والمشكل اللي وقع، وكيفاش دابا زحمتهم Insta 360 في ال pocket cameras، وخرج Insta Luna Ultra ولا Insta Luna بوحدها. المهم anyway، صافي، كنت كنتفرج في هاد ال review ديال ال DJI Pocket 4 Pro اللي I guess غالبا غتخرج هاد السيمانة على ما شفت، ونقدر maybe upgrade ليها، maybe not 100%. donc هذا ما كان. I don't know واش نقدر نكمل ال vlog ولا لا، but yeah، لحد الان هذا ما قمنا به اليوم. I guess الا بقيت في الدار غنولي نزعم انني نجبد كاميرا ونكمل الهضرة على داكشي اللي بان ليا ولا داكشي اللي كندير، وشكرا. donc اللي خرجت راه غنديكم معايا، ما خرجت ما غنديكمش معايا. هذا ما كان، يلا حايد.